أزول أزول، السلام عليكم خياتي العزاز، واش راكم؟ لاباس؟ الحمد لله. اليوم رانا رايحين نديرو البوراك كما راكم تشوفوا، نديروه بحشوه اقتصادية، نديروه بالسلق كما راكم تشوفوا، يجي بنين، يجي مقرمش هايل روعه البنات. دوكا نجوزو للمقادير. لهنا البنات عندنا المقله، نجيبو المقله تاعنا نديرو فيها شوية تاع الزيت، حوالي زوج مغارف تاع الزيت. نخلو الزيت تاعنا تسخن كما راكم تشوفوا، ومن بعد نجيبو حبيبه تاع بصله تكون كبيرة شوية، نقطعوها مربعات كما راكم تشوفوا، قطع صغيرة voilà كما راكم تشوفوا. voilà نقليو هذاك البصل تاعنا مليح، voilà هاوليك يتقلى très très bien، قليوه حتى يتكراميليزا معنا شوية باش يعطينا البنه. البصل كي يتقلى هو الاولاني يتكراميليزا مليح ويمدلنا واحد البنه روعه البنات. voilà لهنا البنات بعد ما البصل تاعنا طاب شوية، جبنا لهنا شوية les escalopes ولا شوية تاع le blanc de poulet ولا شوية تاع la viande hachée واش حبيتو. لهنا انا عندي شوية تاع les escalopes بقالي، قطعته مرسوات صغار كيما راكم تشوفوا، ونقليوه مع هذيك البصله كيما راكم تشوفوا. voilà نقليوه مليح مع هذيك البصله تاعنا، voilà كيما راكم تشوفوا البنات. voilà لهنا نجيبو نديرو شوية تاع الملح، الملح ما نكتروش بزاف parce que راح نديروه بالسلق والسلق ما يحملش بزاف الملح. voilà لهنا عندنا شوية تاع فلفل كحل كيما راكم تشوفوا، حوالي نص مغرف صغيرة. voilà لهنا شوية تاع الزنجبيل، نص مغرف صغيرة تاع الزنجبيل. الزنجبيل وين يكون ال poulet البنات لازم نديرو زنجبيل، ال poulet يحب الزنجبيل. voilà باش تجيكم بنينه الحشوه تاعنا. voilà لهنا البنات نقليو شوية هذوك les épices مع هذاك البصل وهذاك ال poulet كيما راكم تشوفوا. voilà لهنا زدت لها شوية تاع الزيتون، voilà هكذا الزيتون لهنا البنات باش ما تجيكمش الحشوه تاعكم مالحة، شمخوه شوية في الماء ونبدلوا له الماء كل 5 دقائق باش يتنحالو كامل هذاك الملح تاعنا، حوالي 5 مرات بدلوا له الماء، 5 مرات، كل 5 دقائق نبدلوا له الماء 5 مرات. voilà لهنا البنات بعد ما تقلاو هادو كامل المقادير مع بعض، لهنا نزيدو شوية تاع السلق كما راكم تشوفوا. voilà لهنا السلق يولي على حساب الكمية تاع البوراك اللي راكو حابين ديروه. voilà انا لهنا كي ندير الحشوه نديرها على خطره، ماشي chaque fois ندير وندير. لهنا جبت البوراك تاعنا كيما راكو تشوفوا، هاي ليك الحشوه تاعنا بعد ما طابت. لهنا جبت شوية تاع ال fromage، voilà قطعته هكذايا شرائط طويلة. نقسموا العجينة البوراك تاعنا عفوا على زوج كيما راكو تشوفوا، نقسموها على زوج. اللي يحب يدير ورقة كاملة يدير ورقة كاملة. لهنا انا نحب البوراك تاعي نقسمو على زوج باش تجي الحبة هكذا moyenne و même temps تجيني بزاف. voilà البنات كيما راكم تشوفوا نحلو البوراك تاعنا، voilà هكذا. voilà راكم تشوفوا في هذا البوراك عنده جهة تبري كيما راكم تشوفوا وجهه ما تبريش، normal. donc تجيبوا هذيك الجهة اللي تبري البنات، هذيك اللي رايحين نديروا فيها الحشوه. كي تجيبوا الوراقي تاعكم تاع البوراك هذيك الجهة اللي تبري هذيك هي اللي رايحين نديروا فيها الحشوه. donc نجيبوا كيما راكم تشوفوا شوية تاع السلق تاعنا، شوية تاع الحشوه تاعنا، نديروا شوية تاع الفرماج ونغلقوه بهذه الطريقة كيما راكم تشوفوا هكذا، نلويوه مليح. voilà هاي ليك النتيجة اللي تحصلنا عليها. نزيد معاكم واحد. وحده، بوراكه وحده باش تفهموا مليح. Voilà. Bon، هاد الوصفة درتها للمبتدئات البنات. هاي ليك قلت لكم البوراك نديروه بال côté اللي يبريي. Voilà. Bon، هاد البوراك على بالي بلي كامل تعرفوا ديروا البوراك، بصح كاينين معانا اللي دخلوا جدد للكوزينه في هاد شهر رمضان يعاونوا ماماتهم في الشغل، donc au moins البوراك يعاونوا في البوراك. Donc c'est pour ça درت لهم هاد الطريقه، حشوه سهلة توجد في دقيقه. Même شوفوا هاوليك كيفاش تغلقوهم البنات غير بالعقل. Voilà البنات، هاوليك البوراك تاعنا تغلق معانا. دوك انا نكمل كامل هذيك الكمية اللي بقات معانا. Voilà، هاوليك تحصلت على هاد النتيجه. Voilà، لهنا نجيبو مقلة كيما راكم تشوفوا، تكون ما تلصقش البنات، نديرو فيها كمية مليحة تاع الزيت كيما راكم تشوفوا، ومن بعد نقليو البوراكات تاعنا كيما راكم تشوفوا. انا للامانة نسيت ما قلت لكمش، البوراك تاعي درتو كامل نديرو في بواطه، في باطه تاع بلاستيك تكون تتغلق، ونطيب واش نطيب، باقي نديرو داخل الفريجيدير، غدوه من داك نجبد ونقليه. Voilà، كيما راكم تشوفوا هاولي كاين ليك النتيجة اللي تحصلت عليها. شهيتكم في الجنة البنات، وما تنساونيش ب j'aime و commentaire وتابونيو في القناة اذا ما كنتوش abonnés فضلا وليس امرا، وتبارطاجيو القناة مع ناسكم وحبابكم اللي تعم الفائده. شوفوا لهنا قسمت لكم الحبة باش تشوفوا كيفاش جات من الداخل، جات روعه البنات. بقاو على خير.